السلام عليكم. انا داليا الشماعة. النهارده عملت الفايش بطريقه ولا اسهل من كده. سيبنا بقى من الفايش بتاع الافران وتعالي بينا نعمل احلى فايش بنص كيلو دقيق بس. هنعمل كل الكميه دي، نسقي بقى مع كوبايه شاي سخنه كده او ناكله مع حته جبنه تحفه. تعالي بينا نشوف بقى عملناه ازاي. بص بقى بيقرمش ازاي وتحفه. شايفه بيقرمش وجميل وهش، بص تحفه والله، احلى من بتاع الافران كمان. حاجه نظيفه مضمونه في البيت ومخدتش مننا وقت خالص. عندي نص كيلو دقيق هحط عليه معلقه كبيره من الخميره، وعندي معلقه كبيره من السكر، وعندي ربع كوبايه زيت، وعندي كوبايه لبن انا هعجنها باللبن، تقدري تعجنيها بميه، وعندي معلقه كركم صغيره، وعندي رشه ملح. كل اللي انا محتاجاه دول مش اكتر من كده. ادي الخميره وادي السكر، هنزل معلقه كركم، معلقه صغيره بس مش اكتر من كده، وهنزل كمان هقلب دول الاول كده عشان الملح هنزله لوحده كده على جنب. ادي رشه صغيره من الملح. تمام، نقلب. هنزل كمان بالزيت، وهنزل بكوبايه اللبن كلها. دي كوبايه 200 مللي، النص كيلو دقيق معايا بياخد 200 مللي ميه، انما انت على حسب نوع الدقيق بتاعك حطي واحده واحده اللبن او الميه وابتدي اعجني وشوفي. انا هبتدي اعجن دلوقتي واشوف معاكم برده. العجينه لمت معايا بكوبايه اللبن اللي انا قلتلك عليها، ما خدتش مني اكتر من كده. هما 500 جرام بياخدوا معايا 200 جرام من الميه او اللبن. هاخد بقى العجينه عندي هنا وهنزلها عندي على الرخامه تبقى نظيفه، وابتدي ان انا اعجن فيها شويه، يعني مش اقل من 5 دقايق كده عجن. عجنت العجينه بتاعتي مش اقل من 5 دقايق لغايه ما بقت ناعمه وطريه زي ما انت شايفه كده. بصي زي الفل. دلوقتي هاخدها كده، وعندي هنا البوله هحط فيها شويه زيت، وابتدي ان انا احط فيها العجينه وهدخلها مكان دافي تخمر. انا مولعه الفرن مدفياه، هدخل العجينه فيه تخمر ونرجع مع بعض تاني. العجينه بتاعتنا خمرت، هبتدي افتح عليها كده. بصي ما شاء الله خمرت ازاي. هبتدي ان انا اطلع منها الهواء وهاخدها كلها كده، هقسمها على 2، هسيب دي هنا كده، وابتدي ان انا افرد واحده واحده كده. تمام، بصي سمكها عامل ازاي. عاوزاها السمك ده متبقاش ارفع من كده. دلوقتي هنبتدي نقفلها، نبرمها كده زي رغيف الفينو بالظبط اهو. وطبعا الجزء اللي احنا قفلنا عليه ده بيبقى من تحت. هنقفل كده من هنا، كذلك الناحيه التانية الطرف التاني هنقفله على تحت، ونحاول ده نخليه كده في النص. تمام، وهجيب الصاج بتاعي هاخدها كده واحطها عندي هنا في الصاج. تمام، هاخد برضو العجينه التانية بتاعتنا نفس الكلام، برضو هفردها كده زي ما عملت مع الاولاني، واحطها برضو في الصاج معايا. حطيت كمان الرغيف التاني في الصاج، هسيبهم بقى يخمروا في مكان دافي زي في وقت الشتاء او وقت البرد. تخلي الفرن هو مكان الخميره بتاعتك، يعني تدفيه الاول وبعد كده تدخلي فيه اي عجينه بتاعتك. فانا دلوقتي مدفيه الفرن، هاخد العجينه بتاعتي وادخلها تخمر في الفرن ونرجع مع بعض تاني. وادي الفايش معانا بعد ما خمرته. دلوقتي انا عندي هنا بيضايه عليها مخففاها بشويه لبن، هنزل عليها بس شويه من الفانيليا وهقلبهم كده، وهدهن بيهم الفايش بتاعنا على الخفيف كده عشان ما نضيعش الهواء اللي دخله.
عندي بقى الفرن سخن على درجه حراره 180. هدخل بقى الفايش بتاعنا ولما يطلع نشوفه مع بعض. الفايش بتاعنا طلع من الفرن وسبته يبرد خالص. دي نقطه مهمه جدا ان انت تسيبيه يبرد خالص قبل ما تقطعيه. دلوقتي هبتدي ان انا اقطعه. مش هنقطعه تخين قوي، يعني بالظبط كده قيمه سنتي سنتي ونص كده. تمام كده قطعناه كله. هبتدي بقى اخد كده واحط عندي هنا في الصاج التاني علشان يبتدي ان انا ادخله الفرن تاني يتحمص. شايفه لونه جميل ازاي؟ بجد تحفه. العجينه بتاعته حلوه والخميره بتاعته كمان حلوه وخبيزه حلو. امشي على نفس الخطوات اللي انا عملتها هيطلع معاكي احلى فايش. وادي بقى الفايش بتاعنا رصيناه كله في الصاجات. دلوقتي هدخله الفرن على درجه حراره واطيه جدا، يعني 150 160، واسيبه بقى يتحمص بقى ينشف كده ويبقى معاكي احلى فايش. ادي الفايش طلع معانا من الفرن اهو يا بنات، حمصناه بقى زي الفل. بصي مقرمش وهايش وجميل جدا، تحفه بجد بجد تحفه. ما خدش مننا وقت زي ما انت شفتي معانا، زي الفل. يلا بالهنا والشفا. لو عجبك الفيديو دوسي لايك وشير وسبسكرايب على قناتي على اليوتيوب وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد.